نبيل حميم الى السجن. تفضل، هذا السجين الاول، السجين الثاني. السجين الثاني عشان اعرف انه ما شاء الله نبيل اللي بياخذ حقي. ايوه. السجين الثاني اللي هو محمد البريدي. ومحمد بريدي السجين الثاني مع نبيل حميم. احمد كثيري، احمد، احمد، احمد كثيري. كل شيء احمد الكثيري. ممكن نسوي معك لقاء بس معليش، ممكن؟ ممكن احمد الكثيري تحت تحزوق. احمد الكثيري، احمد الكثيري، والله شوفه حزوق تحشوقعك رجال. مرة ثانية. خربها، خربتها. طبعا يا شباب، ابو شو اسمك، ابو غدي، طبعا وعدني اليوم بالفوز. من كان يشتي يسجن؟ كان يشتي يسجن عقيل وهو محمد السلمان، لكن احبط الله نيته، احبط الله نيته وعلم ما في سريرته. لا عاد هو قال لي بس محمد سلمان عاد. يلا. لا والله، لا والله ما كان، بالله كان في نيتك عقيل. احبط الله نيته. كثيري الكثيري، احمد الكثيري، يا احمد الكثيري، جاوب احمد عبد الخالق، جاوبه. عبد الخالق، لحظة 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 لحظه، لا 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 لا، عبد الخالق، عبد الخالق. خلاص، لا تابعونا في الاعاده. لحظه، عبد الخالق، عبد الخالق جوا. ماجد، ابو ماجد. يوم مين؟ ختاك لا فزت ولا سويت شيء، وجمهورك ما ادري ايش، عصبت عليهم، فصلت على جمهورك. والله فصل فصله. احبك للشاب. يا قدر ظروفك والله في السجن تعبان نفسيا. لا تقدر ظروفي. في السجن عادي، خذ راحتك. لا. روح شوف لك واحد ضرسه تعبان، يلا. خليني قد نسيت، قل لا تقدر ظروفي، خليني بس قد والله نسيت. والله يا نبيل والله. لا تحلف والله ولا تجعلوا الله عرضة لايمانكم. جلست عشاء ولا خرج. طيب ولا عشان البرادي معك يعني. برا. ولا عشان البرادي معك. حبيبي نبيل. اطلع برا. عشان البرادي معك نبيل، صح؟ عشان البرادي البريدي معك. يا حبيبي. والله انا طفشان. لحظة لحظة، برع برع، خلينا نطرده برع. برا. انا برا اصلا. برا. انت اللي جوا، انا برا، انا برا ترى، انت عندي جوا. ضرس تعبان لو سمحت. لا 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 لا، برا السجن تتنتف يو. برا السجن حطوني برا. بالعكس برا. والله. برا برا. بالعكس والله العظيم هذا فرصة لكم تفضفضون عادي. تعال، لحظة لحظة يا شباب، تعالوا اسمعوا المحلل النفسي. ياي، فرصة لكم تحللوا تفضفضوا. روح روح نبيل، روح ادعس ادعس ادعس. اقول يا اشتعط. المفروض يكون ابو حشوه. هذا مو ابو غدي، ابو حشوه. مسكين تنتف. واذا جاء له ولد يسميه ابو صح؟ مرة كواني. يا ابو حشوه يسلم. ابو ارجم قدامه، هو من الحين معصب. انا بفسخ المايك وبطلع صراحة. ليه؟ اطلع اطلع. ليه؟ الباب الباب وسع قمل. ليش تبكي؟ ليش تبكي؟ بفسخ المايك وبطلع ومقلب بكره. لو سمحت اجلس، لو بفسخ سمحت. المايك واطلع بكره. خرب مقلب المسابقة وكذا. ليش؟ خلاص حركات. تخرب المسابقة ليش؟ مقلب مقلب. تفك المايك وتمشي. مقلب ايه. ليش يا ابو، والله لا، يا ابو حشوه ليش؟ هذا الولد ابو عصب. يا ابو لو جاء حشوه. ولد نسميه عصب. وجاته بالثانية اسمه ابو تخدير. والله انه ساقي. راحت عليك. انا شوف معليش، انا ما ودي اقول والله انا كذا هو كذا، يعني ما ودي. لحظة لحظة يا شباب، لحظة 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 لحظة، نسمع تعليق جانبي. ها؟ انا اسوي حشوه، اسوي عصب، اسوي تخدير، انت شو تسوي؟ ما غير عندك الحنجرة هذه تصايح فيها 24 ساعة بس، ايش عندك شيء ثاني؟ اكيد اكيد اكيد. ليش زعلان ان انا عندك شيء- موهبة يعني وانت ايش لا؟ عندك شيء ثاني؟ انا زعلان ان انا موهبة انت لا. اي ما ايش طيب انا هنا في الشقة، لحظة لحظة محمد، محمد انا هنا في الشقة منشد، انت ايش مكانك في الشقة؟ ماجد، ابو ماجد. ابو حشوه. تدري ايش مكاني؟ مكاني في الشقة، ايش مكاني في الشقة؟ خلاص مكاني في الشقة اني كنت لما افوز احطك في السجن. لا لا، خلي لنا لحظة. الكلام هذا. انا لا، خليني هنا أقول لك، خليني أقول انا لك. هنا منشد، هو يتكلم. والحمد لله طيب. متميزين بين المنشدين. نبيل، طيب انت نبيل، ايش مكانك؟ نبيل، ابو حشوه، نبيل، نبيل. ابو ضرس، نبيل، ابو نبيل. سنة، نبيل، ابو نبيل. بنج، ابو نبيل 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 دكتور. على الاقل شفه. طبيب نبيل. بس ما يعالج. قل له صلح لي ضرس هذا، يقول له يبي له تقويم. ما مش فاهم. جعلني عبر قناة بداية. والله اليوم بيومك يا ابو غدي. نبيل نبيل. ما بعد شفت الكشه. ابغى اعرف ليش انت اول مرة تهزأ، يعني خليني ارد عليك. طيب ايش اللي تهزأ؟ خليني أرد عليك. انا لو لاقي التهزيء حقك هذا ان انا قبرت نفسي هنا. طيب خليني أرد عليك. ابو ماجد. نبيل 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 والله ابو ماجد اليوم اللي قوي. نبيل نبيل. طيب خليني ارد عليك. والله اليوم مو بيومك يا ابو غدي، ابو حشوه اليوم مو يومك. طيب خليني يا أرد عليك. فيلتي فيلتا. نبيل نبيل، ممكن ارد عليك؟ ممكن ارد عليك؟ لا لا، انه وعد لك وجه ترد. خلاص اسخ المايك، والله انا رحمتك. انا ما والله انا رحمته والله. يا منيب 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 بالله طف مايكه. يلا ارجع لعند احمد الكثيري. والله احمد لا. الكثيري يلا ارجع، ما معك الا احمد الكثيري. احمد الكثيري يلا يلا. والله معليش. ما مش معك الا يا هو. اخي لحظة ابو ماجد، لحظة. ابو ماجد ترى. اصلا نبيل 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 يقول، يعني هو اصلا مغفل، هو يقول الله مغفل. خليني أقول لك. الله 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 على يقول جمهوره مغفل، عشان كذا كل يوم انت في السجن، مغفل في ايش السجن. دخلك في جمهوري؟ انت تقول لما جمهورك ما انت في ترى شيء. كلهم جمهورك امراض اسنان. تلاقي واحد عنده حشوه وواحد عنده واحد عنده نزع عصب، واحد عنده حشوه، واحد عنده قلع ضرس، واحد عنده يلا ابو حشوه، فوزوني. ابو حشوه روح روح. فوزوني. مصالح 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 انا ما اقول في جمهورك شيء. مصالح. قاعد تسب جمهورك، مصالح. قاعد تسب جمهورك يا نبيل، انت قاعد تسب جمهورك، انا ما انا انت قاعد اتشرف، تسب جمهورك. انا اتشرف في جمهوري. يسبه هو نفسه، ما قال جمهوري مغفل ما يفهم، يقول كذا جمهوري مغفل. وانا اتشرف بجمهوري. نبيل نبيل نبيل، هو حلو انكم تسوون بس كذا. بس دقيقة يا عبد لا الخالق، لا دقيقة دقيقة دقيقة. بس جمهوري يا اخي، جمهوري لا لا فوزني. دقيقة بس في في جمهوري يقول، تخيل جمهوري هسه يقول اسجن نبيل. ابو غدي، ابو هذا غدي، جمهوري أبو غدي، يا شباب يا شباب، لو سمحت لحظة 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 لحظة. ابو حمزة، عادة الجمهور اللي له مصلحة مع الدكتور حقه يعني طبيعي يعني. في مصلحة، ايش يبغون منك انت؟ ايش يرجون منك؟ ابو غدي، ابو غدي معليش معليش، والله جمهورك اليوم دعمني، بس والله ابو ماجد اليوم عدمك.